خلطة سريعة المفعول لتبييض البشرة 3 درجات مجربة ومضمونة. تابعوا للنهاية. برحب فيكم من جديد. اليوم خلطتي كتير بسيطة لتبييض البشرة مجربة ومضمونة، بتخلصنا من كافة أنواع التصبغات والبقع الداكنة وآثار الحبوب، وبتوحد لون البشرة وكمان بترطبها. مكونات جدا جدا بسيطة، بتلاقوها في أي بيت، غير مكلفة. ضروري إنه تجربوها، وأنا متأكدة إنه راح تندهشوا من مفعولها. فالله يخليكن اضغطوا لي لايك للفيديو. خلونا نتعرف على هاي المكونات الرهيبة. بكل بساطة نحن بنحتاج لمعلقة من نشا الأرز، وهاي المادة رهيبة لموضوع تفتيح وتقشير البشرة، وبتخلصنا من الدهون الزائدة. لما بنتخلص من هاي الدهون مسامات بشرتنا بتتضيق، وتمنع ظهور الرؤوس السوداء وحبوب. رح نضيفه معلقة من الزبادي، وكمان الزبادي كتير مفيد لتقشير وتجديد خلايا البشرة، وبتخلصنا من التصبغات ومن آثار الحبوب، وكمان من الدهون الزائدة. آخر شي رح نضيف معلقة من ماء الورد، كمان كتير بتفيد في موضوع تصغير مسامات البشرة. رح نخلطهم مع بعض لحتى يتجانسوا. نحطها على وجه ناشف ونخليها شي 20 دقيقة. بعدين نغسل وجهنا، نكرر استعمالها مرتين فقط في الأسبوع، وراح تشوفوا الفرق من أول مرة. أهم شي إنه بعد كل مرة من الاستعمال نستعمل كريم المرطب، وراح تشوفوا يوم بعد يوم إنه لون بشرتكن تغيرت كتير للأحسن، وتخلصتوا من باقي العيوب مثل التصبغات والرؤوس السوداء والمسامات الواسعة. أهم شي إنه تستمروا على استعمالها، ومثل ما حكينا إنه الفرق بيبين من أول مرة. هاي هي كانت خلطتي لليوم، إن شاء الله تجربوها وإن شاء الله تنال إعجابكم. شكرا كتير لكم.